صباح الخير عليكم ومرحبا بكم سور لاشين يوتيوب لا بيل اسيت دي زيد. راني معكم اليوم ان شاء الله باش نديرو ان غاتو على الاناناس. ان غاتو جاي اون 3 كوش تري بون هايل. ان شاء الله تسيوه وجيسبر تسيوه وما حاش تندموا ان شاء الله. واش عندي كوم انغريديون؟ انا ما حاش نعطيهم لكم باسكو او فور اي مزور نبدا نخدم نقول لكم واش كاين. واش نبدا بالاول ندير زوج حبات ولاد الدجاج ديالي. الخدمه كاع حنديرها بمغرف كبيره تاع الماكله. دونك عندي زوج حبات ولاد الدجاج، نزيد ندير لهم هنايا 3 مغارف تاع سكر، دونك 2 œufs 3 cuillères à soupe تاع de sucre، donc 3 cuillères à soupe de sucre. نزيد نخلط عليهم 7 cuillères à soupe de l'huile، donc 7 مغارف كبار تاع الزيت. دونك 2 3 4 5 6 7. دونك فوالا نحطها دو كوتي ونخلط هاد لي زانغريديون اللي عندي بالعقل. فوالا نزيد هنايا اون بانسي دو سل. فوالا هنايا نزيد ابخي الزيت نزيد 7 كويير. عندي لانانا هنايا ندير 7 كويير تاع لو جو تاع لانانا ديالي. دونك 1 2 3 4 5 6 و 7. دونك 7 cuillères à soupe du jus تاع لي زانانا تاع لا بواط هذايا. ونزيد نحرك، نزيد لهم زوج مغارف كبار تاع لو لي، 2 cuillères à soupe de lait. نخلطها ونزيد لا فارين ديالي. عندي 7 مغارف كبار تاع لا فارين. دونك 1 2 3 4 5 6 7. دونك 7 cuillères à soupe. ونزيد لهم باكي تاع لا لوفور chimique. Voilà. Paquet à la levure chimique. Voilà. C'est bon. ونخلط كلش. هذه هي لا بروميير كوش تاع لو بسكوي ديالي. فوالا نخلطو كامل، نديرو في ان مول وشوا ونحطو يطيب. خيرت انايا هاد المول تاع الورده باش يجي شباب، سورتو كي نحط ابخي لي زانانا خاطر حنخدم بهم، دونك يجيني شباب. وانتوما لو مول اللي عندكم وشنو ما تنساوش تدهنوا المول ديالكم شويه زيت ولا شويه زبده قبل ما تحطوا لا بات ديالكم. فوالا ندهن بيان لو مول ديالي بالبانسو. فوالا باش سافا سديمولي فاسيلمون. فوالا راني دهنتو، حطيتو دون ان بلاطو وحطيت البابي كويسون من تحت. ونجي اونتر طون انني مسخنه لو فور ديالي ا 180 دوغري. فوالا ونجي نفرغ هاي الاسباتول وين حطيتها راهي لهنا. ونجي نفرغ لو ميلونج ديالي، غير نفرغو نحطو ديريكتومون في الفور يطيب. غير يطيب ان شاء الله نعاودو نتلاقاو. هنا راه طاب لي الموسكوتو تاعي، راني جلي بيكي افيك لا بوين دو كوتو. حكمت الموس بيكيتو خرج الموس ناشف معناتها راهو طايب. نجي نمبيبي لو الغاتو ديالي. واش ندير؟ ناخذ لو جو تاعي تاع لانانا وناخذ ان بانسو ونبدا هكذا غير بالبانسو جنبيب لو بسكوي ديالي. غير ما نخرجو من الفوق نبدا جو لامبيب بلو جو هذاك تاع لانانا هكذا بالعقل بالبانسو. نديرها 2 à 3 فوا، نخليه يشرب شويه باش يجي مشرب بيان.
دونك نديرها دو ا 3 ريبريز. اذا ما عندكمش هاد المول اللي كيما هدايا تقدروا ديروا ان مول نورمال كي اللي تخدموا به الكاطو ديالكم ولا لي جينواز ديالكم. فوالا انا خدمت بهذا جوست على جال لا فورم، سينو مغلوق من التحت نورمال. نجي لا دوزيام كوش ديالي. واش عندي هنايا؟ عندي نص ريتلا تاع حليب، ان دومي لتر دو لي. دونك ندير الحليب ديالي نحليه بالسكر. دونك ندير 2 كويير تاع السكر، وهنا سا ديبون كل واحد كيما يحب، 2 3 يعني على حساب الذوق. ونزيد نحط مغرف كبيره تاع مايزينا، هاي ليك تكون المغرف مقببه يعني معمره بيان تاع مايزينا. ونجي ندير هنا فلون نواره، الفلون نواره فاني تاع مسريتلا، هاوليك فوالا فلون ان باكي تاع فلون نواره فاني. نخلط كلش هكذا كيما راكم تشوفوا ونحطو فوق النار ونقعد نحرك فيه هكذايا حتى يغلي ويعقد لي لو ميلونج ديالي. هاو الميلونج ديالي ابري ما نحيتو من النار او حتى غلا، نحيتو حطيتو هنا، راني نحرك فيه هكذا بالعقل باش يبرد لي شويه قبل ما نجي نحطو على لو بسكوي ديالي. هاو برد الفلون ديالي وعقاد شويه ثقال، فوالا نحركو مليح هنايا ونجي نحطو على لو غاتو ديالي. فوالا نحطو بالعقل وديريكت نحطو في الفريجيدير باش يكمل يبرد ويشد روحو خير وخير. فوالا نحطو كاع نساويه باش يجيني نيفو. فوالا نمشيه بيان، نمشيه بيان بارتو ونحطو ديريكتومون في الفريجيدير. نجيو لا تروازيام كوش ديالي. واش فيها؟ عندي نص ريتلا تاع جو انانا. انا نخدم بهدايا باسكو لو غو ديالو نحبو، دونك تقدروا تخيروا لو جو داناناس اللي تحبوه. دونك عندي نص ريتلا، فوالا نص ريتلا تاعي تاع جو انانا. عندي توجور باكي تاع فلون نواره فاني نحلو، دونك 50 غرام تاع نص ريتلا، فوالا نحطو هنا. وعندي هنايا لا مايزينا، دونك ناخد مغرف كبيره هكذايا معمره بيان كوم الفو تاع لا مايزينا، ونخلطها كامل ونحطها على النار الطيب. هاوليك لو جو ديالي راني نحيتو، هاهو ماشي عاقد بزاف، عاقد غير شويه باسكو ما درتش بزاف المايزينا. نخليه يبرد دو كوتي. اونتر طون انا راني جبت من الفريجيدير الوسمو ديالي نجي نزينها بلي زانانا. دونك نحط لي زاناناس ديالي هكذا. بها انا خيرت هذا المول باش نحط دويره في كل كوان هكذايا، سينو كل واحد يزينها كيما يحب. يقدر لي مورسو تاع لي زاناناس هادوما لي رونديل يقطعهم اون بتي مورسو. فوالا انا حطيتهم هكذا، نسيو نحطوهم دو فاصون شابه نشبحوهم بيان. وحطيت هاد لي بتي بونبون هادوما حطيتهم في الوسط باش يجيك شغل ان جو دو كولور على لو روج، فوالا مع لو جون. نعاود نرجعها انايا الفريجيدير، انا باش راني نخدم رابيدمون راني نديرها في الكونجيلاتور، مانيش نديرها في الفريجيدير باش تبرد لي بالخف وتشد روحها. هاو برد لي هنايا، نجي نفرغو ديليكاتمون على لي باناناس ديالي، فوالا ونعاود نرجعو
الفريجيدير يكمل يبرد ونتلاقاو العشية ان شاء الله. هاي لك هنا ابخي ما خليتها 4 سوايع في الفريجيدير شدت روحها. نسيي نجي نديمو ليها بالعقل بالعقل، نحل المول ديالي هكذا ونسيي نطلعها. لا بسم الله ان شاء الله. لا هاي لك، جيسبر راكم تشوفوا فيها. فوالا هاي لك، elle est très bonne بزاف بنينه، ان شاء الله تسيوها ان شاء الله تعجبكم. فوالا جو في essayer de faire une coupe باش تشوفوها. هاو الجاتو ديالي على الاناناس ابخي ما قطعته، درتو ديجا بلا فريز وفلون فاني فريز، درتو ديجا بليف بيش تانيت جاني بنين تانيت. تقدروا افو لو شوا لو فروي اللي حبيتوه ولو جو اللي حبيتوه تقدروا ديروا به. فوالا فوالو سيتي لا روسيت تاع اليوم، ان شاء الله تسيوها وان شاء الله تعجبكم. يا بيانتو ان شاء الله بور اون اوتر روسيت. يعطيكم الصحه.